اخواتاتي الكاطو عملت معاكم، ها هو طورنو، ها هو كملت اخواتاتي. شوفوا شوفوا شوف، بسم الله يا ربي. انت راه شديتي معاكم الطورنو، انا نجيب كاع صوالحي ونرجع، راني جاية. والعرايسات ها العرايسات راكم حاضرين هنا، يا تمشاو قربوا معايا هنايا، يا نقولوا بسم الله. مرحبا بخوتي ومرحبا بخواتاتي، يا العزازات ويا الغاليات، يا اعز ناس في حياة ام جنة، ربي يحفظكم وينوركم من الافات. واش غادي نقول لكم خواتاتي العزازات، يا الغاليات ويا العريسات، نقول لك يا اختي الحاجة لايكي الى عجبك الفيديو تاع ام جنة، يا لايكي لايكي وديري j'aime وجمجمي يا اختي الحاجة. اروحي هنايا قدرت معكم النار وماشي ندير معكم واحد الطاجين. يا لاله العروسة، ها هي النار قريب تصفى، ها هي النار صفات، خليها غير شوية تصفى. ها هي صفات هنايا يا خواتاتي العزازات. ونمشي ندير معكم واحد الطاجين بالبطاطا والكفته، يا سلام يا سلام عليه. طاجين يهضروا به جيال جيال تاع بني وارسوس تاع ولاد الحاج المسعود. روحي معايا على الطابل زين زين يا كحل العين، روحي منا معايا بسم الله. هنا يا اختي العزيزة، هنا واش نقول لك، روحي هنايا رواحي هنايا رواحي قربي هنايا. هنا عندي فليفلات كي نكمل كاع الفيديو نشويها. هنا يا اختي العزيزة عندي الزيتون مفيضاته، الزيتون كما نقولوا حنا طبخاته طبخه واحدة، حيت له شوية المرورية تاعه. عندي القزبر، ها هو القزبر، عندي 3 حبات د البصله، عندي بطاطا، عندي 200 غرام تاع كفته، 200 غرام تاع كفته. هنايا عندي شوية تاع الزيت مائدة. هنا عندي راس الحانوت والسكنجبير، فلفله الحمراء، وعندي هاد les épices تاع كفته، هذه العطور تاع كفته فين ما تصيبيها موجودة. هي المهم الحاجة اختي بغيتك تجمعي حتى نتيا ولا عندك الطاجين رواحي وجمجمي مع ام جنة. هودي رواحي معايا، قعدي معايا، ديري كرسك رواحي معايا، والله ما خسارة فيك. الخبز المطلوع والطاجين واي حاجة نخدموها ماشي خسارة اختي العزيزة اللي نموت عليكم. يلا نقولوا بسم الله. هنا يا اختي العزيزة يا اختي الحبيبة، واش نمشيو نديرو؟ بسم الله حيدوا صالحنا هذا. شوفوا نديرو واحد الطاجين نتاع بكري تاع جدود جدودنا ان شاء الله، نديرو طاجين كيما هكذا اللي كانوا يديروه بكري. voilà يا اختي العزيزة، هنايا الكفتة من الملح، شوية تاع الملح بسم الله، ونديرو فيها شوية تاع القزبر هكا، شوية شوية هكا ماشي بزاف. يلا خصني نبداو، ما تمشيش ما تمشيش، كملي الفيديو حتى للتالي. ها العين شافتك وهذه ما شافتكش. شنو تخدمي نورا؟ تصور فيا. شنو تخدمي نورا؟ راني نشوف التفاحة، انا عملت التفاح يا اختي، مازال مازال ما عملتش. ما شاء الله بصح هذه ماشي تشتت. ما شاء الله ها هما دروك هذه بديت وانا كابتي نشوف. هذه هي عاد دروك شفتها، ها هي ها هي شوف ها هي شفتها ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. يا انا راني نخدم في الكوزينة يا اختي وانت هنايا راكي تشوفي واش دار واش ما دارش. خصي. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي راكم؟ لاباس؟ الصحيحة غاية؟ صاو عليك الحمد لله يا ربي. الله يسقسي عليكم الخير، تنبغيكم ونموت عليكم يا ربي يحفظكم ويخليكم. وعلى بالي باللي سقسيتو عليا وكنت نتبع ال live، سمعت اسم نورا، الله ينوركم كاع في ال live وفي الفيديو. كاع سقساو عليك، كاع سقساو عليك، قالوا لي سلام حار نورا. سمعت الله يسلمك، من الجزائر، من عنابه، من قسنطينه، السلام كاع يوصلكم واحد من الرمشي، من الرمشي. الله ينوركم، الله يحفظكم، الله يستركم يا ربي. تا انا نبغيكم ونموت عليكم. يا صح اختي دروك كرك تحوسي في الحديقة. في الحديقة يا اختي اللي ما نديروش العشاء. لا نديرو، تابعونا رانا ماشي نديرو لكم. بصح البارح درناها نور اختي. واه تعرف جيت البارح شفت اختي دارت الطورنو كيما نقولوا الكاطو نتاع الطابع تاع بكري، كنا نديروه بكري ماتنا يديروا الطابع. شفت اختي دارتو وانا كنت خدامه ذاك النهار والنو ما صبتش كاش، قلت له دارتو دارت ماشي ليها voilà commande، voilà commande. مشيت قلت لها ورا الكاطو، جيت عندها باش نتقهوى، قالت لي اختي والله ما ليا هذاك. بردي. قلت لها الكاطو ما باقيش وانا جيت منك هبلة عليه. قالت لها والله الا نمشي نديرو. قالت لي راك بصح. قالت لها والله نمشي نشارك مع خواتاتي ونديرها. بني ورسوسيه حره انا هذه. الكاطو خشين وشباب وملون بالورد والحلاوه الدنيا، ولا خلاتني هكتك. قالت لي والله ما كاين. قلت لها والله نمشي نديرها. يلا. يلا خواتاتي، شعلنا. تابعينا. شعلنا. راه زايدت الحالة، راه زايدت لك الحالة. شوفوا هنا خواتاتي، شعلت النار، هيا وهي النار شعلتها، كان شوية الحطب منفخ شوية تعبني. ايوا شعلتها ان شاء الله كيما نقولوا حنايا شعلت. اي راه مخرجه مولاتي باش ندير معكم الطورنو. البارح شافت اختي درنا الكاطو تاع الطابع، قالت والله يا اليوم غير درته، والله يا اليوم غير تقاويت بيه. باذن قول لهم voilà. يا واش تقول لهم جنة؟ واش تقول لهم اما جنة؟ تعاون ماما. Je vous aime les abonnés. سمع سمع، واش سمعوك؟ عندك. Je vous aime les abonnés. voilà. هي قول لهم abonnez-vous. Abonnez-vous. Like, like. Voilà، bisous bisous. Bisous, bisous. يا ربي يحفظك يا اختي العزيزه. هودي هنايا، بسم الله، بداو بالبصله هنايا، البصله هي الاولى. بسم الله يا ربي وتوكلنا عليك يا الله. ايوا يا اختي الحاجه، راكي مع ام جنة، راكي مع ام جنة. نديرو في نهارنا اللي كتب الله، اللي كتب الله نديرو في نهارنا. درنا كيما نقولوا حنايا هذه غير العشاء تاعنا، العشاء تاعنا رانا نديروها معكم. ايوا هذه اختي العزيزه، نديرو البصله في الاول باش تطلق لنا داك الماء وتجي شابه. ايوا نفكركم بيا من زمان، هذه هي. ونسلم على اختي وحده، ماشي وحده بزاف، وحده من الرمشي مسكينه، دائما تقول لي ام جنة هكا، تقول لي تعطيني تحية. Voilà، نعطيك تحية اختي يا الرمشاويه يا الشابه. البارح وحده شريفه. وام نسيم، ام نسيم. لقيت وحده يقول لك سلمي. ربي يحفظك ام نسيم. قالت لي سلمي على ام جنة وكلها مهم غنيه، راها تقول لك سلم على ام جنة ويجيو عندي مرحبا بهم. مغناويه. واه، وبنتها تلاقيتها غير البارح. يا المغناويه، يا اللي تلاقيتي ام حسام، يا اللي تلاقيتي نور اختي في دماري. Voilà. هيا راني مسلمة عليك وروحي مرحبا بك يا المغناويه يا الشابة يا الزينه. راني مسلم كاع على خواتاتي، عاود ننسى نلقى خاطر معايا يقول لها جنة راكي ديري الفرز. والله ما ندير الفرز والو، كل خطره جبد وحدينا، يا ما تخمو ما والو، يعني نحبكم في الله. المهم اختي العزيزه، شوفوا ها، شوف voilà يا اختي الحبيبة ويا العزيزة ديالي يا العميره ديالي، ها شتيها دروك يا اختي العزيزه. واش نمشي ندير؟ انا ما ندير حتى حاجة هنايا، غادي نوريك الطريقة واش غادي ندير. شحال تدخل عبد بشوية كحزانه خواتاتي. هنايا الفلفل نديرو كيما هكذا، هاك قرون، زوج قرون فلفل ولا ديروهم كيما بهاد الطريقة هذه. علاش يا ام جنة؟ نوريكم انا علاش. هاكا عفرهم شويه، بسم الله، ديروه شوية كيما هكذا هكا، ما نديرو لا عطور لا والو، يعني غادي يدخل لها العطور. Voilà اختي العزيزه، درت فيها الملح والقزبر شويه، تقدروا تزيدوا الثوم، تقدروا تزيدوا، ماشي مشكل ماشي مشكل. هنا تجي يا اختي وديري كيما هكا، بسم الله، شوفي الداخل تاع الفلفل هكا، شتي تحطي كيما ها، شوفي هكا يا اختي العزيزة. ها كاين يدير القرنيه، كاين يدير ça dépend، ما ندير الفلفل. يلا صور لهم الطاجين وريهم كيفاش جا. شوفي يا اختي العزيزة، شوفي مع كفتها، شوفي voilà، شفتو كيش دايرة؟ ديريها كيما هكذا، تحلي شوية، ديري هكا تعمري. اجا ارواحي ارواحي هنايا. لا تشتي شوية، ماشي راه تشتي، راه تندي شغل غير يطيح الدجاج تاع الشتا. هيا روحي يا اختي روحي هنايا، شوفي عمري كيما ها ها. علاش ما درتيش العطريه يا ام جنة في الاول؟ علاش ما درتيش العطريه يا ام جنة؟ كيفاش غادي تجي الماكلة بنينه زعما مليحة، تجي شابه؟ ما ديرهاش في الاول تاع الطاجين على قيمة الشيط، كيما نقولوا الطاجين يشيط ما يجيش مليح. هي ديرها حتى للتالي انايا، ومن بعد كي نكب عليها واحد الكاس تاع الماء غادي نروحها تطلق الماء هاد الماكلة هذه. هيا المهم بالك اول مرة تشوف هاد الاكلة هذه بالفلفل و هكا معمره بالفلفل. ايوا خواتاتي، اللي كتبوا الله تشوفوا العين. Voilà خواتاتي العزازات، شوفوا الطاجين كيف جا، شوفوا شوفوا الطاجين كيف جا يا خواتاتي، شوفوا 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 مع ام جنة، شوفوا voilà يا اختي. باقي لي هنا الزيتون والقزبر والعطريه مازال ما درتش. هنا يا اختي العزيزة واش نمشيو نديرو يا لاله اختي الحبيبة؟ هنا ديري الزيتون هكذا. يلا يا اختي العزيزة هودي هنايا، رواحي قربي هنايا، بسم الله. شوفي هنا العطور ديروا كيما هكا، بسم الله. شوفوا هكذا، قربوا هنا شوية باش يشوفوا. هاكي خواتاتي العزيزات، ونديروا القزبر، ها هو وين يا اختي العزيزة ويا الحبيبة. هنا نديروا القزبر باش نديروا الزيتون، ما نديروا لا sauce tomate لا حتى حاجة هنايا. ها يا اختي الحبيبة، شوف هنا واش نزيدو نديرو واحد شوية تاع الماء هنا، بسم الله. شوف شحال زدت الماء هنايا. هو الطاجين ما يجيش فيه الماء، ولكن انا نبغي la sauce شوية في الطاجين، زدت هاد شوية تاع الماء هنايا، بسم الله. هكا ايه قطيره هكا. وين نديروه يطيب اختي؟ على الفحم يطيب على خاطر. يلا معايا اختي. يا زينة الزين ياك حل العين. شوفي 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 يا اختي، شوفي راني شوي الفلفل مامطو. لا راه عندك هذاك papier. ايه دير وحده والشربه. اختي الحسن راه عاد يطيب السنة، نخليوه يطيب على خاطر. شوفي شوفي شوفي. ما نقول لكمش شابه، زعما تاكي شابه فوق الشابة ياك والله شابه. والفلفل ديالنا قدامه ها. شوف اخواتاتي غير سمينه في المجمر ونشوف. ها شتي غير من ناوية ونشوف في الطرف والطاجين. ديروها بالملح ولا ديروها تبغي تاكل بالملح كل تبغي. انت هذا النويس ما نحقروش. voilà حتى داك النويس ما نحقروش. خواتاتي الطاجين راه قريب يطيب. شوف اخواتاتي، شوفوا شوفوا شوف كما كاش يقولوا تاكل كاش يقولوا الناس تاكل بعينك. واه قال لك العين تاكل قبل الفم. يا اختي واللي ما عنده طورنا ما عنده والو في الدار. الكاطو الطورنا شباب ويقهوي الصباح نيشان كاع يبغيوها كاع يبغيوها. قالت واش ام جنة عامله في الطورنا مدات وخلاتنا. صحت لي كلام، صح لي كلام. وحدين قالوا لي ام جنة قالت لك هاد الكاطو يفكرنا بصغرنا. oui قالت لك يفكرنا بصغرنا. انا كنت صغارات نعقل ميمتي كتعامله. وفاش كنا نعملوها خواتاتي ما ننساوش الاصل ديالنا، كنا نعملوه في الكانون. في الكانون واه. في الكانون ويوردوا الصينية ونخرجوا هذاك الكاطو يا طورنو يا طورنو يا. voilà هي تمشى الحقه. حنا نقولوا الكاطو تطلع الطابع. هيا راه déjà تكون bonne يا اختي ça y est. راه هنا الضو يلحق، هذا يلحق كلش، لما يلحقش نقربوه. درت غرفيه زيت، درت غرفيه سكر عادي، ودرت 6 بيضات كاملين، ودرت ما عنديش كسميوه vanille، la vanille، درت عوضته بالليم. ها هي غرفيه قبالتكم السكر، voilà ها هي غرفيه السكر. درت ها هي كاملة البيض، وندير ها هي غرفيه زيت، غرفيه زيت واحد. voilà ها هي خواتاتي. شوف كاش ولا، شفتو كاش ولا؟ voilà ها ولا زعما تك السكر ما بقاش الريحة نتاعو والزيت. voilà يا اختي في الفرينة الضيفي. voilà بسم الله ضيفي الفرينة. اجي ندير زعما كيما نقولوا حتى تدير هضري لنا كدير كل شحال. voilà هادي درت غرفيه خواتاتي، وماشي ندير الخمارات زوج. ها هما الخمارات، ها هما زوج. voilà خواتاتي ها هما خمارات، ها هي زوج قبالتكم. صاي ها هو الليم. بسم الله يا ربي. voilà خواتاتي تقول رققت اختي، رققت. لا لا اختي شوف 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 هي هاي الطورنو. قالت لي واش يا ام جنة درتيه انتيا البارح وما خليتليش حقي؟ والله الا درتها اليوم. هي جات اختي وراها ما خليتلاش خاطرها تخدم فيه. voilà يا خواتاتي الحبيبات شوفوها. العجينة تاع هاي العجينة، ها ها. ها تجي شابه. Voilà، خليها هي تكمل هنايا هاي خواتاتي. Voilà، راح دير بهذاك الورق الزبدة واحد من الفوق واحد من تحت وتحل في طورنو في الحلوة الطابع. واه يا يا يا. شنو كدير له؟ لين نحركها من بلاصتها. شغل وحده اللي طايبه تجيبها في الجهة الاخرى. Voilà، هذه هي. لا لا، شوف والله الله الله يا طورنو اللي ما خلاتليش البارح. ها والله يا طورنو اللي ما خليتليش البارح. كنديرها هي ام جنة وقلت لي ديرها راه ماشي الحال. شوف كيفاش جا. لا لا لا، ماشي الحال لا والو. شوف شوف شوف، والله ما يقبض سويتها. قالت لي البارح وحده، قالت لي مسكينه ربي يرحمها، قالت لي زيد حمريها ام جنة، قالت لي يجيك شباب زيدي حمري ما ديريش ابيض. واجي شباب. انا شفتك اختي، شفت ال commentaire تاعك، ربي يحفظك. اما خواتاتي الكاطو عملته معاكم، ها هو طورنو، ها هو كملته خواتاتي وماشي نذبحه في الكوشة. Voilà خواتاتي، voilà خواتاتي. Voilà الطاجين راه يطيب، راه ماشي درت الطاجين. هيا ça y est كملت، ça y est كملت، لا كملت كلشي اختي. هي ça y est، ها كملنا، مشي نكنس غير الجرده. Ça y est كملت كلشي. Voilà يا اختي العزيزة. يا خواتاتي اللي هي حمار، ها اللي هي حمار. شوفي صباحك تحرقيهم. يا اختي ويا اختي ويا اختي، كاجه قريب راحي بصح مازال بالك من تحت اختي. قوق ليا ها بطلع حتى الشقة. شوفي لا من تحت يبان لي مازال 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 من تحت. هي دفع عليه من الفوق، دفع عليه من الفوق. Voilà، هي خليه يطيب السعيد. والله يا خواتاتي لا حتى الشقة درتو بالجنجلان هذا وقضيت اللي طلع. هي مع كاس القهوة كحل تكون tranquille. نور الله ينورها وجه منور وحمر دائما يقولوها لك. جزيلا شكرا. واش قالت لي وحده، قالت لي برضا الوالدين يا ربي. قالوا لي وين راها نوره؟ قالوا لي علاش راكي تشربي قهوة لروحك؟ ونوره وين مشات؟ الله يعزك. قلت لهم جاوبهم كيفاش كنت عندي وين تكوني انت؟ انا كيما كنتش عندها كون في الخدمة. قول لهم عندي داري. وعندي داري Voilà، ونكون في الخدمة. ونو هذه 3 ايام وهي خيط من السما، راكم شفتوا وين نمشي وما انا ما نصبرش عليهم وجينا. Voilà، من الخدمة جيت لعندها. دوك عندها دويرتها، عندها خدمتها، عندها صوالحها، يعني كي ما تكونش معايا يعرفوها راه غير في دارها، عندها صوالحها. تسكني قدامي، تسكن 10 دقائق عليا انا. والله من 5 بصح كيما نقولوا كي نبغي هكا دير معايا فيديو ولا مسكينه، يا نقول لها نور اختي رواح، هي ما تعقش، هي تجي. قالت لي اختي غير عيط لي زعما، وخطرات ما تجيبش حتى ندير لها هاك. Voilà، خطرت ما زعما كيما نقولوا ما نكثرش عليها، هيا نقول معليش خليها تكمل خدمتها، ندير فيديو نكمله وغدوه ان شاء الله نقول لها. هيا هذه هي. حتى انا نبغيكم بزاف بزاف اللي بعثوا لي يقولوا لي وين راها نوره، والله يحفظكم، وين مشات نوره. هيا بغينا راني نحبكم كي راكم تسقسيو. واي يسقسيو ولا يسقسيو شحال جيتو في قلبي. ونحبكم ونبغيكم ونموت عليكم. الله يطول عمركم. امين. Bisous كاع اللي يبغي نوره. Voilà يا خواتاتي، والكاز وما حامي، يا الكاز وما حامي يا خواتاتي. هذه هي هكا وعدلتي يا بنتي طيح لي بالون الشيطان، طيح لي. شوف حمر، شوف شوفوا والله الاحمر كيما الفوق كيما التحت. هي جيب لي هذيك الصغيرة الشريفة اختي، جيبها لي. Ça y est الطاجين باقي له 10 دقائق نطفيو عليه باذن الله. Ça y est داك الماء غير نص كاس اللي ستوني درته، والبصله من التحت ودار كيما هكذاك. ها ايا بسم الله. هذا الطاجين اخواتي خواتاتي ولادي هرسوا لي غلاقه، على هذيك درت عليه هذه. روحوا يا خواتاتي كملنا هذه راه المغرب، العشاء وجدناها مع حبابنا ومع ناسنا. تمشى معايا يا بنت اختي. Ça y est كملت. واش جبتي الباكيطه؟ روحي يا لاله، روحي قربي هنا قولي بسم الله. شوفي شوفي ما شاء الله، تقرش بزاف باش ما يديرش. Voilà يا اختي الحبيبة ويا اختي العزيزة، الله الله مع هذا الطاجين ديروا غير فلان وفلان. الله الله يا فتح الطاجين تاعك، حاط الطاجين يا لاله المراة. شوفي ما شاء الله خواتاتي. ها شوفوا ها، شوفوا كجا، شوفوا خواتاتي، شوفوا ها ها، شوفوا كجا ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله كي جا. راكم تسناوني ندوق. بسم الله خواتاتي، وفي خاطر اللي يبغيو ام جنة الدوق. بسم الله. like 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 like. ايس.